بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على سنته إلى يوم الدين. أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا انقطعت لفترة لأنه انشغالي بالأرض الزراعية، وحتى من الشمس تغير لوني، صار أسمر. الحقيقة أخواني، يعني أردت أن أذكر لكم أنه كلما احتككنا بالناس زادت صدماتنا. نصطدم، أي شخص نتعامل معه سبحان الله نجد منه خلاف ما كنا نعلم للأسف الشديد، والنتيجة دائما هي الأذية. أنا الآن اضطريت أنه ألتزم بالأرض لوحدي. على كل حال هذا شيء متعب وأخذ من وقتي وصحتي. أيضا الصحة من ناحية الحركة أيضا هي مفيدة للصحة، ولكن بحدود. على كل حال، موضوع اليوم إخواني الأعزاء موضوع يتعلق مضخة المبيدات، الآفات الزراعية، وممكن أيضا استعمالها بالتسميد، تعرفونها مضخة المبيدات. أنا عندي أحتاج أنه أستعمل الطريقة البسيطة أو الطريقة اليدوية، المساحات المحدودة، أو ممكن تكون المساحة ليست محدودة جدا وأنا محتار، أتي بهولدر كبير أم أستعمل المرشة اليدوية الصغيرة. ففكرت أنه أطور المرشة شوي، أجعلها تشتغل بشكل أسرع وأسهل. طبعا توجد مرشات من هذا النوع الصغير تحتوي على البطاريات، لكن هذه ليست متوفرة في كل مكان. أنا أردت أن أعمل هذا الشيء بنفسي. طبعا توجد بالنسبة للمرشات توجد رؤوس مثل هذه، لكن المشكلة نحن عندنا مثلا في منطقتي إذا أخذت هذه ما أجد رأس يمسكها من هنا، ولا أجد التفاصيل الأخرى. حتى مثلا أنا كان فكرتي أنه أعمل مثل هذا الأنبوب مثلا، وتكون النوزلات أو رؤوس الرش تكون متعددة، هنا واحد، هنا واحد، هنا واحد، هنا هكذا، متفرقة طبعا، بحيث هي تكون رش في وقت واحد بطريقة أفقية أكثر من رأس. فأحتاج إلى معدات، مثلا حرفتي للتوصيل كذا. ما وجدت أي طريقة عندي مثلا في منطقتي بحيث أنه أعمل تقسيم هكذا، لم أجد. لازم أقوم بعمليات تحوير معقدة جدا. بعدين وجدت هذا النوع اللي هو يستعمل تلطيف الجو، تبريد الجو. ممكن أن يربط ب موتورات الفلتر الكهربائي، موتورات التنقية، أيضا تنقية الماء. هي هذه نفسها تقريبا، هذه نفس الخرطوم، وهي تحتوي على هذه الملحقات. هذه تقطع، هذا الخرطوم يقطع على القياسات المطلوبة، وتوضع هذه حروف التي، توصيلات من هنا ومن هنا، وهذه تكون النوزل هنا يوضع هكذا، وتوصيلة من هنا ويقاس، ثم واحدة ثانية كما سنعمل إن شاء الله، وأيضا واحدة أخرى، نوزل آخر، بحيث يكون النوزلات موزعة هكذا، وأخرى، فتصير عدة نوزلات. ممكن أنه في وقت واحد تكون مساحة أكبر. هاي النوزلات هكذا تكون من الداخل، مع أنه نوعية ليست جيدة. هو هذا الأفضل، هذا النوزل، وهذا النوزل أفضل، لكن المشكلة كما قلت لكم لا توجد. مثلا أنا إذا أردت أن أستعمل هذه توصيلة هولدر صامولة، لازم أشتري هذا كله وحتى أنزع هذه
حتى استعملها، يعني شيء غير معقول يعني، مكلف جدا. فالحقيقة سأضطر يعني أن أستعمل هذه الطريقة. لكن طبعا الموضوع، أنا عندما أطرح الفكرة، أنت تعمل ضمن ما موجود عندك يعني في بلدك. هذه أيضا هي أيضا أعتقد يكون دوش يعني أكبر. ممكن يكون عندك من هذه، ممكن يعني أنواع حسب المتوفر عندك، يعني حسب ما يتوفر عندك، يعني حسب ما يتوفر في بلدك. لكن الفكرة الأساسية هي فكرة هاي طبعا عندما تسحب هكذا، تسحب ثم تسحب منه حسب ما يتوفر عندك. الفكرة الأساسية هي استعمال البطاريات. ممكن أيضا البطارية ممكن شحنها واستعمالها، وممكن يكون عندك 2 بطاريات، يعني تستعمل واحدة وعندما يفرغ شحنها تضعها على الشحن وتستعمل الأخرى، أو 3. وتكون البطاريات صغيرة حتى يكون خفيف حملها، يعني ولو البطارية الصغيرة طبعا ما تشتغل فترة طويلة، فترة الشحن فيها أقل، لكن أيضا تمشي شغل. أنا ما وجدت بطاريات، يعني تصور حتى موضوع بطاريات الUPS عندنا في منطقتي يعني وفي العراق عموما رديئة جدا، يعني من النوع رديء جدا، يعني يتلف بسرعة. فاضطريت أن أستعمل بطاريات الموتورسيكل يكون أيضا 12 فولت. هذه هي البطارية اللي حصلت عليها. ممكن إذا كان هنالك أكبر بقليل لا بأس. نلاحظ أنه 12 فولت 9 أمبير، يعني تمشي شغل. ووزنها شوي ليس ثقيل جدا، لكن هو أيضا ثقيل نوعا ما، يعني طبعا سيكون العمل هنا بالنسبة للمرشة هي أصلا عندما تملأ بالسائل تكون ثقيلة، ويضاف لها هذا. موضوع المضخة الحقيقة أنا حاولت أن أجد بديل أيضا. نحن عندنا أخواني في العراق، يعني خاصة في مناطقنا، كل شيء تبحث عنه ما تجده، يعني تجد مشاكل. فاضطريت أن ما وجدت مضخة يعني، فاضطريت أن أستعمل هذا ليس خاص بالماء، وإنما هو هذا الفيت بامب السيارة، يعني مضخة وقود. طبعا هو مصمم للبنزين، يعني ممكن استعماله للغاز أو زيت الغاز، لكن بالماء أنا جربت، وضعته يومين، وضعته هنا بمحلول فيه مواد كيميائية وحامض، فصار عندي اسوداد. نحن المشكلة لا نريد أن يكون هذا من الألمنيوم لأنه يتفاعل. فأنا يعني لاحظوا أنا سأستعمله لفترة وأرى، يعني طبعا هذا هنا فلتر، وضعنا له فلتر هنا حتى نتأكد من أنه ما يدخل إلى وما يذهب إلى النقاطات. هذا يشتغل على 12 فولت. هذا أخواني أنا أخذته من الخردة، يعني ذهبت إلى المتخصص طلبت منه هذا من الخردة. النوعين، يوجد نوعان يعني عطلان، نوعان من الأعطال. النوع الأول أنه يسحب تيار عالي، هذا ما ينفعنا. النوع الثاني ما يسحب تيار عالي لكن فيه ضعف في الضخ، وهذا ينفعنا لأنه نحن أصلا لا نحتاج إلى ضغط شديد، يعني الضغط الموجود أصلا هو أكثر مما نحتاجه. يعني لو نلاحظ أنه طبعا الموجب هذا مقطع، بيكون موجب وسالب، فيشتغل وما يسحب تيار عالي، والضغط فيه متوسط، فيعني هو شغال من الخردة يعني. وإذا أراد الشخص أنه بعدين إذا نجحت الفكرة وهذا بقي يشتغل فترة طويلة، من الداخل يكون بلاستيك حتى ما يتفاعل، يعني البشارة تكون بلاستيك حتى ما يتفاعل بالمواد الكيميائية. وممكن استعمالها طبعا هذه أيضا للتسبيد الورقي، أو ممكن استعمالها للرش المبيدات. فيعني هذه فكرة من الأفكار، أنه تستعمل مضخة أيا كانت. إذا حصلت على مضخة ماء هي مصممة للماء يكون أفضل، وتتحمل
المواد الكيميائية. هذه إن شاء الله راح نستعملها كمضخة، وراح نحاول نسوي الضخ عن طريق البطارية. هاي البطارية ممكن أخذ 2 إذا كان عندي عمل كثير يعني. ممكن طبعا الفكرة، أنا أعطيكم الفكرة، ممكن تطويرها، يعني ليست محمولة على الظهر، وإنما ممكن تعمل بالعجلات، يعني على يعني حاملة للمضخة وعجلات وكبيرة، وتضع بطارية أكبر وتدفع بعربة يعني. فهذا شيء قابل للتطوير. نحن سنعمل اعتبرها نموذج يعني. طبعا هذه تعرفونها المضخة القديمة، هذه اللي تحمل هكذا من هنا من العتلة، لاحظوا يخرج الماء. هذه سنحورها إن شاء الله. أنا عندي الآن هذه هي المضخة اللي راح استعملها كنموذج. لو نلاحظ هذه، طبعا يكون قوي، الضغط عالي يعني، عالي جدا يعني، جدا ما استطيع يعني، لا يمكن ايقافه، عالي جدا يعني. مع العلم هذا ضعيف يعني من الخردة، الكمية قليلة لكن الضغط عالي جدا جدا. طيب خلينا نجرب رأس المرشة القديمة، خلينا نجرب يعني. هذه الآن هذه إذا كانت مغلقة وشغلناه، هذا الخرطوم ينفجر، فلازم ننتبه يعني ممكن أنه لازم تكون هذه دائما مفتوحة يعني. التحكم بالفتح والغلق يكون عن طريق زر كهربائي يعني، من خلال التوصيل بالبطارية، وليس عن طريق هذا المقبض. خلينا نشوف قوة الرش. لاحظوا انفتحت من قوة الرش، يعني ممكن تضع 10-20 من هذا الرأس. فلازم يكون توصيل يعني قوي جدا، لأنه الضغط شديد جدا يعني. وطبعا 12 فولت يعني آمنة، ما فيها صعقة كهربائية أو شيء من هذا القبيل. خلينا نجرب مرة ثانية. انفلتت. يعني قوي جدا. إذا أنا أردت أن أستعملها لواحدة لازم أعمل من هنا حرف تي حتى جزء، أو سأعمل طريقة لتقليل الفولتية، يعني ما أجعل 12 فولت، أجعل بالطريق مقاومة حتى يكون أقل من 12 فولت، حتى أقلل من القوة من العزم يعني. إذن هذه هي الفكرة، هذه هي الفكرة الأساسية. هي مجرد أنه الفكرة الأساسية هي عمل مرشة. خلينا نشوف بطريقة ثانية. خلينا نجرب هذه. خلينا نشوف هذه المرشة، هذا النازل أكبر. المشكلة أنه العزم قوي جدا يعني. هذه ممكن أن تستعمل للنخيل والأشجار البعيدة مثل الغسيل، لأنه قوية جدا يعني، تصل إلى مسافات بعيدة. لو نلاحظ يعني فوق السطح. ممكن أيضا التحكم بالزاوية من هنا. هذا الأماكن البعيدة يعني، مثلا نخيل، أشجار عالية مثل الغسيل يعني، أو للأماكن العالية البعيدة. هذا نازل الآخر، خلينا نجربه. قوي جدا. طبعا هو انفلت يعني من هنا، أنا كنت ماسكه والماء يخرج من هنا ومن هنا، يعني قوي جدا.
وجدت أنه يوجد هنا لو تلاحظون يوجد ثقب. هذا الثقب هذا يخرج منه قليل من المحلول. يعني هو أعتقد وضعوه الضغط الزائد، يعني يسمى من هنا يعني مثل الراجع الزائد. عندما يكون الضغط عالي هنا مثلا الباقي يخرج من هنا حتى لا يحترق. فنحن ما نحتاج هذه العملية، لأنه ما راح يكون عندنا دائما مفتوح. فراح أغلقه، أضع له لاصق وأغلقه، ما أجعل اللاصق ينزل إلى البشارة من الثقب. يعني أحاول أنه ما أخليه ينزل إلى البشارة حتى لا تلتصق البشارة. البشارة يعني المروحة هنا، هذه هي المروحة في الداخل، ما تظهر بالكاميرا. نعم تدور، هذه ما في مشكلة، لم يلتصق. الآن بعد أن لصقنا هذا، إذا تخلصنا من الموضوع. لديك خياران. الخيار الأول أنه تثقب البلاستيك، يعني الخزان، وتدخل هذا بالخزان هكذا حتى يكون السحب من هنا مباشرة. هكذا يدخل يعني في داخل يعني هذا مثلا تثقبه. نفترض هذا هو الخزان الذي نضع فيه المحلول، نثقبه هكذا وندخل هذا في الداخل، والماء يوضع من هنا حتى يكون السحب دائما. الخيار الثاني أنه يعني ما نريد أن نضع من هنا خرطوم طويل يدخل إلى الخزان بعدين يصير هواء، ربما ما يسحب. لازم يكون هذا ملامس للمحلول. فالخيار الثاني أنه نأخذ يعني هذا مثلا الخزان نثقبه من الأسفل ونأخذ منه خرطوم صغير، وهذا الخرطوم يدخل إلى هنا حتى يكون دائما مستوى منخفض، فدائما يكون هنالك ماء، والماء سيكون ملامس للبشارة. نضع مثلا هكذا، ممكن نضعه أو نضعه هكذا، المهم بأي طريقة. المهم أن يكون هذا مستوى الخرطوم هو في قعر الإناء هكذا، وهذا ما سنفعله إن شاء الله. الآن قمنا بتهيئة المضخة بهذا الشكل. راح أضعها بشكل مائل هكذا، يعني هذا الخارج وهذا الداخل. لصقته هنا، ثبته تثبيت جيد. الآن صار عندي هذا، أنا صار عندي عملته من الوسط. هذا راح يكون هو الخارج من هنا، وقسمته إلى جهة يمنى وجهة يسرى، كل واحدة فيها 4. ممكن أضع أكثر، ومن هنا قفل طبعا، أو ممكن أغلقها بأي طريقة. ونفس الشيء من الجهة الثانية. يعني صار عندي هذه راح أثبتها على يعني قصبة أو أي شيء مستقيم هكذا ومتجه إلى الأسفل، ومن الوسط يأتي يتوزع يمين ويسار وكما سنرى. الآن صارت جاهزة هذه. هذا الوسط يعني يدخل المحلول من هنا، بعدين يخرج من هذه النوزلات. هذا لازم نركب لها
خرطوم رفيع، وبعدين يكون حجمه مناسب للاتصال بالمضخة. الآن سنجرب. أنا طبعا بطريقة معينة سأشرحها لكم. خليته يكون 3 درجات، 3 سرع، يعني إطفاء وتشغيل، والتشغيل 3 درجات، وعن طريق الأسلاك. يعني لم أستعمل أي شيء غير الأسلاك أخفض التيار عن طريق الأسلاك، وسأشرح لكم هذا. لكن خلينا نجرب الآن. هذه أقل سرعة، لو تلاحظون الآن هذه السرعة أعلى، وهذه السرعة الأعلى، هذه أعلى سرعة، وهذه السرعة الثانية، وهذه السرعة الثالثة. إذن 3 سرع بمجرد استعمال الأسلاك، وسأشرح لكم. طبعا تلاحظون أنه الرش جيد. تم تفكيك الأجزاء اللي ما نحتاجها، هذه تم إلغائها، المضخة اليدوية، وراح نثقبها من الأسفل، راح نثقبها ونضع لها يعني مثل الداتش باكيت، نضع لها مخرج للماء حتى يذهب إلى مضخة الماء. هذا مكان المضخة، ألغيناه ووضعنا كيس وغلقناه بشكل محكم، ما نحتاجه. نضع الماء من هنا ونشتغل. هذا ما نحتاجه فأغلقناه بأي طريقة تغلقه. هذه الجلدة أو الواشر من المطاط، ثقبناها من هنا، وضعنا هذه. سنضع هذه التوصيلة الزبانة، كل ما كان إدخالها يعني قوي كان أفضل حتى تغلق. من الداخل سنضع من الداخل أيضا توصيلة. إذا وجدت في الفلتر هذه الزيادة تقصها وتوصل بها الخرطوم هذا، وتوصله بداخل الإناء. هذه حتى يعني هاي راح تكون في داخل السطل الإناء، حتى لا تكون طويلة. عندما نضع هذه الزاوية حتى لا تكون طويلة مرتفعة وتسحب هواء، راح أقصها حتى تصير قصيرة من هنا، أقصها من هنا، بعدين ألصقها باللاصق سوبر جلو، أدخلها والصقها فتكون منخفضة. هكذا قصيناها. راح ندخل هذه هنا باللاصق حتى لا تكون مرتفعة كثيرا، يعني لأنه كل ما كانت منخفضة أفضل. أنا أستطيع أنه ما أستعمل الفلتر، لكن الفلتر مفيد جدا حتى يحافظ على، خاصة على المرشات، هاي المرشات الصغيرة حتى ما تغلق، فأحتاج أن يكون عندي فلتر بهذا الشكل. يعني أستطيع ما ألحمها بالسوبر جلو باللاصق، لكن أفضل أنه ألصق. هذه ممكن تبديلها في المستقبل إذا احتاج التبديل. يعني هذا الجزء هو الذي سأوصله بداخل الإناء، بداخل السطل. هذا شكلها. سأدخلها بالداخل دخلت بهذا الشكل لو تلاحظون. هذا هو المخرج. هذه نوصلها على خارج نوصلها هنا، ونحاول نثبت. الآن ملأناها بالماء،
راح نشغل هذه على السرعة الأولى. هذه هي السرعة الأولى، يعني السرعة البسيطة. وهذه هي السرعة الثانية اللي هي أسرع. وهذه هي السرعة الثالثة. طبعا الخرطوم لم يتحمل، هذا ما ثبته، يعني يحتاج تثبيت، ثبته تثبيت خفيف. طيب الآن راح نجرب على السرعة البسيطة، السرعة الأولى، ونشوف كم يستغرق الوقت حتى تتفرغ المرشة. هذه السرعة الخفيفة، وراح نشوف كم يستغرق الوقت. راح أحسب الوقت إن شاء الله. رذاذ قوي جدا، يعني تقريبا الآن 7 دقائق. باقي بها أقل من ربع. الآن انتهى، يعني بالضبط 10 دقائق. نلاحظ أنه باقي منسوب للماء، يعني ما انتهى، لأنه وصل إلى ارتفاع الزاوية. إذا سحب هواء، يعني مثلا صار قليل وسحب هواء، حتى لو وضعنا ماء بعد ما يسحب، إلا لأنه يبقى الماء هنا، الماء القديم يبقى هنا. وعندما يكون الموتور هذا طبعا يدفع هواء، لكن الهواء ضعيف ما يستطيع أن يدفع الماء، فيبقى يعني يبقى يدور في مكانه. فالعلاج هو أن نضع هنا في الأسفل، يعني أسفل مستوى، أسفل من أسفل أو بمستوى المضخة، نضع تي، حرف تي، ونضع حنفية. يعني الآن شغالة. لو أنا مثلا أملت هذه راح يسحب هواء. الآن سحب هواء، حتى لو أرجعها يرجع منسوب الماء، بعد ما يسحب، ما يستطيع. فماذا أفعل؟ أفتح الحنفية، لاحظ الآن اشتغلت. عندما اشتغل أغلق الحنفية، رجعت تشتغل. لاحظ، هذا هو الحل. شحن البطارية، طبعا عندي شاحن كبير، أنا ما أريد أن أشحن هذه البطارية بشحن سريع، حتى أحافظ على عمرها لازم يكون الشحن بطيء. أنا لدي وسائل وأساليب للشحن البطيء، ومن ضمنها استعمال سلك طويل، ما يكون رفيع حتى ما يسخن. وطبعا أنا عندما أستعمل هذه الشاحنة سأستعمل سلك من هذا السلك تقريبا بطول 2 متر حتى يكون الشحن بطيء. لكن عندما أشحن من بطارية، يعني مثلا بطارية السيارة، عندي بطاريات هنا نظائد
عندي كثير من البطاريات على UPS ضخم. فعندما أريد أشحن من البطارية سأستعمل هذا السلك الطويل، لأنه هذه البطارية أمبيريتها عالية، فراح يكون عند ذلك الشحن بطيء. إذا شوي أقصر السلك يصير أسرع، أو أغلظ السلك يصير شوية الشحن أسرع. لكن أن أضع سلك قصير لا، سيكون الشحن سريع جدا ويتلف البطارية بسرعة. فإذا أستعمل سلك مثلا من هنا إلى هنا، سلك مثلا 3 أمتار مثلا حسب السمك يعني، بحيث أيضا يكون بارد يعني ما يسخن، حتى لو كانت البطارية يعني مفرغة ما يسخن هذا السلك. إذا وجدته يسخن معنى ذلك أنه سلك قصير أو أنه رفيع. فهي موازنة ما بين غلاظة السلك وما بين طوله. أنا يعني أنظم أشوف قوة الشحن بحيث حتى ما يصير عندي قدحة قوية هنا عندما أوصل. السلام عليكم. راح نقوم بتجربة المرشة. سنضيف المبيدات والإضافات الأخرى، منشطات وكذا. نضيف الماء. وضعت إلى هنا حتى شوي أثناء الحركة ما ينسكب. راح أرفعها حتى يسهل حملها. أقوم بتوصيل. الحقيقة أنا عملت طريقة، هذه الخشبة، عملت طريقة الخشبة هذه، وضعت المرشات النازلات هنا، هذه أحملها على الكتف، أخليها إلى الخلف حتى أنا أمشي وهي ترش من الخلف، لأن أنا ما أفضل يكون الرش من الأمام. إذا كان الرش من الأمام وأنت تمشي ربما تستنشق السموم، فأنا أضعها في الخلف أفضل وأسير، أوجهها طبعا إلى الأسفل. الآن سأقوم بربط الربط، أربطها هنا. إن شاء الله راح نقوم بالتجربة في الحقل. أنا سأسوي شغل. هذه طريقتي الخاصة. هذه التوصيلات استعملت 3 سويتش. هذا السويتش الرابع متروك. لو نلاحظ مثلا حتى يكون ظاهر عندي الآن، هذا السويتش هو التشغيل. هذه السرعة الأولى، هاي السرعة الثانية، هذه السرعة الثالثة. لاحظوا الآن هاي السرعة الثانية، هاي السرعة البطيئة الخفيفة، وهذا الإطفاء. تشغيل السرعة الأولى، السرعة الثانية، السرعة الثالثة.
الآن أنا أرجعت المضخة اليدوية هذه، يعني الآن ممكن تشغيل بطريقتين، إما عن طريق البطارية أو عن طريق المضخة اليدوية. أنا وضعت هذا المفتاح احتياطا، يعني حتى عندما أريد أن أشغل المضخة على البطارية أغلق هذا الصنبور أفضل، يعني حتى ما يكون ينجمع. هو ممكن أخليه مفتوح ينجمع الضغط هنا، يعني عادي ما في مشكلة، يعني أخليه مفتوح ينجمع الضغط هنا. لكن طبعا يعني سيبقى هذا يعني يتفرغ من هنا، يتفرغ إلى أن ينتهي الضغط، أو أضع له مفتاح. فأفضل طريقة هي أن أضع هذا المفتاح. هذا ماذا ينفعني في مسألتين. المسألة الأولى، إذا أنا مثلا البطارية نفدت، يعني الشحن فيها نفد، تفرغت من الشحن، أو صار مشكلة مثلا يعني بالمضخة، هذه المضخة يعني أيا كان، فأنا عند ذلك أستعمل المضخة اليدوية. طبعا هذا النوع من المضخات يعني يسمح بمرور السائل بهذا الاتجاه ولا يسمح بالرجوع، ولهذا ما أحتاج أن أضع مفتاح. إذا كان عندك مضخة يعني ممكن يرجع فيها الماء، يعني عندما تستعمل هذه المضخة ممكن يأتي الماء ويرجع هنا، فأيضا تضع مفتاح هنا، تضع مثل هذا المفتاح هنا. عندما تريد تشغل هذا تغلق هذا وتفتح هذا، عندما تريد أن تشغل اليدوية تغلق هذا وتفتح هذا. لكن أغلبية المضخات هي تسمح بمرور الماء باتجاه واحد ولا تسمح بالرجوع، يسمى تشيك ولف. الآن خلينا نجرب. أنا فتحت ما وضعت مرشة هنا حتى يكون الماء واضح. سنستعمل الآن أنا وضعت هذه طبعا المفاتيح، الأزرار، هذه الأزرار 3 أزرار، هذا زائد، هذا للتشغيل والإطفاء. وعندما يكونان الاثنين في حالة إطفاء وهذا أشغله، راح يكون السرعة الخفيفة. لاحظوا الآن هذه السرعة. أنا سأثبت يدي حتى يعني نراقب قوة الماء. الآن هذه السرعة الثانية، لاحظوا الماء صار أقوى، وهذه السرعة الثالثة الفول. الآن أرجع على السرعة الثانية، أرجع على السرعة الأولى والإطفاء. إذا يعني ما دام هذا إطفاء وتشغيل، إذن صار عندي 3 سرع الآن مطفأة. طيب أنا الآن مثلا ما أردت أن أشتغل، طبعا في حالة التشغيل لاحظنا أنه هذا مغلق، يعني إيش؟ يعني في حالة قطع المفتاح. الآن أنا أريد أن أشغل المضخة اليدوية، أفتح هذه، لاحظوا لا يوجد شيء. سنستعمل الضخ، لاحظوا ممكن لاحظوا ممكن استعمال إذن المضخة اليدوية أو استعمال على البطارية، مضخة البطارية في الحالتين. إذن هذه هو التعديل الأخير كما شرحنا سابقا. بالنسبة لهذا المفتاح، كما شرحنا سابقا بالنسبة لهذا المفتاح، عندما يكون هنا هواء في المضخة أحيانا ويكون هنا ماء، عندما تشغل حتى لو كانت ممتلئة أحيانا ما يطلع، يعني يتوقف عن ضخ الماء. فنفتح هذا قليلا، نفتحه، نشغل ونفتحه إلى أن يخرج الماء من هنا ثم نغلقه، يعني تنفيس، يعني عملية تنفيس. طيب هذا تقريبا يعني هو كل شيء فيما يتعلق بالمضخة. الحقيقة أنا جربتها، اشتغلت بها في الحقل كله عندي 15 دونم تقريبا أو 16. كانت كفوءة جدا وأفادتني فائدة عظيمة يعني بصراحة.
الآن طبعا الفائدة الثانية، أنا قلت فيه فائدتان، يعني هذا المفتاح فيه فائدتان. الفائدة الثانية هنا لو نلاحظ هنا المخرج اللي هو مدخل المضخة، مخرج السطل الخزان ومدخل المضخة، في الداخل يكون على شكل زاوية، ووضعنا له كما شرحنا في بداية الشرح، وضعنا له فلتر فشوي مرتفع، فممكن أحيانا يعني يبقى قليل من المحلول، خاصة إذا أثناء الحركة يبقى قليل من المحلول وتتوقف المضخة عن الاشتغال، فعند ذلك هذا الباقي القليل إما أنه عادي أضع عليه محلول جديد، أو إذا أردت أن أستعمله، أو مثلا كانت هي الاستعمال الأخير يعني بعد ما يعني أحتاج أن أستعمله مرة ثانية، فعند ذلك أستعمل المضخة اليدوية لتفريغ ما تبقى. المضخة اليدوية هنا فيها في الأسفل يعني مصممة بحيث تخرج ما تبقى من المحلول. ما أردت أن أضع هذا في الأسفل أو أضعه يعني لأسباب المتانة، ففي هذه الحالة إذا أنا بقي عندي قليل وأردت أن أستنفذه سواء كان سماد أو مبيد بقي قليل، فعند ذلك أطفئ مضخة البطارية وأستعمل المضخة اليدوية لتفريغ ما تبقى. هذا كل شيء فيما يتعلق بهذه المضخة، وكما قلت وأؤكد أن هذا هو نموذج، يعني أنت الآن تستطيع أن تجعلها عدة سرع باستعمال الأسلاك. أنا جمعت الأسلاك، هذه الأسلاك كمقاومة يعني، وممكن أيضا أنه هذا السطل تغيره، تعمل أنت بيدك سطل، ما تستعمل مثلا المضخة يدوية، وإنما تستعمل فقط مضخة البطارية، وممكن تستعمل مضخة من نوع آخر، وممكن أن تكون هذه كبيرة توضع على عجلة، يعني كبيرة جدا وتوضع على عجلة، لأنه هذا الحقيقة قوي جدا، يعني يمكن أن يشغل 30 مرشة من هذه الصغيرة يعني، أو مثلا يكون هذا حجمه أكبر وهولدر كبير، يعني تستعمل خزان كبير، فهذا شيء مفتوح لك يعني. المهم هذه هي أساس الفكرة. هذا نهاية الموضوع. أسأل الله تبارك وتعالى أن يكون مفيدا، وأي سؤال أنا حاضر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.